اجيب الجي والكاديلاك واي نوع سيارة اقدر بتعبي، ها، تعبي وليس بتعب اللي هو غيري. شنو تعبك؟ العفو، هسه انت مواليد 99؟ اني مواليد 99، عمري 25 سنه. 25 سنه، شنو تعبك اللي يجيب جي؟ ليش؟ اني عندي شهادتين وعندي شغل اعلانات، ليش ما تلم الاعلانات؟ انت تدري هسه ال blogger ايش قد تاخذ على ايش قد الاعلان؟ تاخذين على الاعلان انت؟ احراج، احراج بسيط، هاي شلون والله. لا والله، ايش قد؟ اريد احسبها والله. مو حسد عيشه. مو هو حسب، يعني مو هو حسب الاعلان، يعني اني اخذ من 2000 دولار وفوق حسب الاعلان. يعني انا عندي فد system معين بحياتي، اهل البيجات واحد، اهل الشركات واحد، اهل المراكز والصالونات واحد. لا تظن اني يوم من الايام منزله tag الفد صالون معين اني ما ماخذه من عنده اجور. باليوم يجيك فد اعلانين ثلاثه؟ والله باليوم يجيني ثلاث اعلانات، اربعه، بالشهر يجيني 10، 20، ومرات بالشهر يجيني اعلانين ثلاثه. هو الرزق على رب العالمين. زين. احسبهن، راح يطلع ارقى سيارة تقدر تجيب.